فيديو النهارده عن مشروع من افضل وانجح المشاريع الاستثماريه الضخمه. مشروع ما شاء الله مربح بجد. مشروع النهارده يكسبك ذهب بجد، ولاول مره على اليوتيوب حد يشرح المشروع ده بجميع التفاصيل. الحمد لله وبفضل الله بعد البحث لمده 48 ساعه قدرت ان انا اجمع لك جميع المعلومات الخاصه بالمشروع، وتواصلت مع شركات، والحمد لله جايب لك المشروع النهارده بالتفصيل على طبق من ذهب. هديه مني ليك ان انا هديك ملفين. اول ملف هيبقى فيه دراسة جدوى مبدئية للمشروع ده من الألف للياء. تاني ملف هيبقى فيه جميع الماكينات اللي هنتكلم عنها بالمواصفات بأسعار الماكينات. تمام. أول ملف هيبقى فيه دراسة جدوى مبدئية للمشروع. مشروع النهاردة بصراحة يعتبر من أفضل وأنجح المشاريع، لأن المنتج اللي أنت هتبدأ تصنعه منتج مطلوب في السوق. المصانع اللي موجودة أصلا مش مكفية الطلب اللي بيطلب منها ما شاء الله. قبل ما نقول فكرة مشروع النهاردة زي ما انتم متعودين، أول حاجة بتعمل لايك للفيديو عشان تشجعني، تاني حاجة بتعمل شير للفيديو عشان نوصل لأكبر عدد من الناس. مشروع النهاردة هو تصنيع المواسير البلاستيك أو الأنابيب البلاستيك الخاصة بالمياه. مشروع من أفضل وأنجح المشاريع في مصر والوطن العربي. مشروع النهاردة هنتكلم عن كل شيء إن شاء الله بالتفصيل. أول حاجة المواسير البلاستيك، في منها أنواع كتير، هنختص النهاردة نوع بالذات عشان النوع ده عليه الطلب كبير جدا، وهو مواسير البي بي ار، اختصار للبولي بروبلين. مواسير البولي بروبلين مواسير الطلب عليها كبير جدا، والسوق نفسه المصانع اللي فاتحه المصانع اللي بتصنع المنتج ده مش مكفيه السوق ما شاء الله. السوق متعطش للمنتج ده. هنتكلم النهارده عن كل شيء. البولي بروبلين ليه الناس بتفضله؟ عشان له مميزات كتيره جدا ما شاء الله. اول حاجه في المميزات، مواسير البولي بروبلين لا تسمح بالتراكم الداخلي، اي لا تصدأ او تتعفن بسبب الاكسده. اول ميزه. تاني ميزه، تتحمل الانخفاض الكبير في درجات الحراره. تالت ميزه، مواسير البي بي ار متينه جدا. رابع ميزة، لا تؤثر على جودة وطعم الماء. خامس حاجة، وزنها خفيف جدا مقارنة مع الخصائص المتعددة فيها. سادس حاجة، تكلفتها أقل بسبب طريقة التصنيع البسيطة. خد بالك من الحتة ديت، تكلفتها أقل بسبب طريقة التصنيع البسيطة. تصنيع المواسير البلاستيك ليها طريقتين. الطريقة الأولانية إن حضرتك بتفتح مصنع كامل. لو هتفتح مصنع كامل لازما بيبقى عندك ماكينة سحب أو خط إنتاج المواسير. ماكينة السحب ديت اللي هي الخاصة بخط انتاج المواسير البلاستيك. تاني حاجة هتحتاج ماكينة حقن. ماكينة الحقن عشان تبدأ تصنع الوصلات اللي زي اللي موجودة قدامكم على الشاشة. ده الطريقة الاولى اللي انت هتفتح مصنع كامل. طب الطريقة التانية، طب والمصنع الكامل ده برضه بيبقى تكلفته عالية جدا، هقول لك على التكلفة دلوقتي. تاني حاجة اللي انت ممكن تشتغل بماكينة السحب بس، ماكينة السحب وتصنع المواسير البلاستيك بس. وبعد كده العملية مشيت معاك والسوق مشي معاك ما شاء الله، تبدأ تطور في المشروع وتشتري ماكينة الحقن. تمام. طبعا عشان ماكينة السحب بيبقى تكلفتها اقل بكتير، وحضرتك كمبتدئ تعرف تشتغل في المشروع. يعني انا اتعرض عليا ان انا اتكلم عن مصنع كامل، قلت له لا انا هتكلم عن ماكينة السحب بس عشان تبقى التكلفة قليلة على المبتدئ. هشرح لك الاول خط انتاج المواسير البلاستيك او خط السحب، بعد كده اقول لك على الاسعار والمواد الخام المطلوبة واماكن البيع. اول حاجة، خط انتاج المواسير البلاستيك مكون من 7 مراحل. اول مرحله اللي هي ماكينه البصق، وماكينه البصق اللي هي بيبقى فيه الخط بيبقى عليه ماكينتين. الماكينه الاولى اللي هي الماكينه الرئيسيه اللي بتحط فيها حبيبات البلاستيك اللي هي خامه البولي بروبلين. حضرتك بتجيب الحبيبات بتحطها في الماكينه الاولى. الماكينه البصق دي بتبدا تسخن الحبيبات عند درجه 230 الى 250 درجه للحراره بتاعتها. بعد كده ماكينه البصق الثانيه، الخط بيبقى عليه ماكينتين بصق ماشي. الماكينه الرئيسيه دي اللي بتحط فيها الماده الخام بتاعه حبيبات البولي بروبلين. الماكينه الثانيه الصغيره دي اللي بتحط فيها المواد الاضافيه زي الوان، زي ماده اضافيه. طبعا في مواسير البلاستيك البولي بروبلين في منها طبقه، في طبقتين، في 3 طبقات، في مواسير 4 طبقات. تمام. فكل حسب المواسير اللي بتطلب منك. تمام. يبقى اول حاجه ماكينه البصق، وماكينه البصق في منها 2 بيبقى موجودين على الخط. واحده الرئيسيه اللي بتحط فيها الماده الخام اللي هي عباره عن حبيبات البولي بروبلين. الماكينه الثانيه اللي هي الماكينه الصغيره بتحط فيها الاضافات زي الوان او اي خامه
تانية. تاني حاجة، بعد ما ماكينة البصق سخنت الحبيبات ل 250 درجة حرارية، بعد كده بتضخ المادة الخام في قالب التشكيل، وقالب التشكيل ده بيبقى ده اللي بيحدد لك مقاس الماسورة اللي انت هتبدأ تصنعها، وكل ماسورة او كل مقاس ماسورة بيبقى له قالب خاص بيه. تمام، يعني القالب ده بيتغير حسب المقاس اللي مطلوب منك. ثالث حاجة، خزان معيط الفراغ. بعد ما قالب التشكيل بيطلع الماسوره بتدخل في خزان معيط الفراغ. الخزان ده وظيفته ايه؟ اللي هو بيظبط لك الفراغ الداخلي للماسوره البلاستيك. الفراغ الداخلي بيظبط لك الفراغ الداخلي. بعد كده جرار السحب، وجرار السحب بيبدا يسحب الماسوره من خزان التبريد، يبدا يسحبها للمراحل اللي بعدها. جرار السحب ده تقدر تتحكم في الارتفاع والعرض بتاعه براحتك، مفيش اي مشكله. تمام، جرار السحب ده بيسحب لحد 250 ملي، الماسوره نفسها لحد 250 ملي. بعد كده بيدخل على ماكينه طباعه، وماكينه الطباعه ديت بتبدا تعمل ايه؟ تطبع بيانات الشركه على الماسوره. والبيانات اللي بتبقى موجوده زي ايه؟ زي عندك رقم الدفعه اللي طالعه بتاعه المواسير، عندك تاريخ انتاج المواسير، عندك اسم الشركه، وكمان بلد المنشأ الخاصه بالمواسير. بعد كده بيخش على المنشار الكهربائي، والمنشار الكهربائي بيبدأ يقص المواسير على طول 4 متر حسب الطول اللي انت عايزه، بس الطول المتداول اللي هو الطول 4 متر. اخر مرحلة اللي هي صينية الاستقبال، بتاخد المواسير بعد ما تتقطع وبتنزلها على الارض. طريقة سهلة جدا. نقول المراحل دي بسرعة كده عشان ايه ما عطلكش. اول حاجة ماكينة البصق، ودي بيبقى الخط بيبقى موجود عليه 2. بعد كده قالب التشكيل عشان يشكل مقاس الماسورة اللي انت عايزه. بعد كده خزان معيط الفراغ، ده اللي بيظبط لك الفراغ الداخلي للماسورة. بعد كده خزان التبريد اللي بيبرد لك الماسورة. بعد كده جرار السحب. بعد كده المنشار الكهربائي. اخر حاجة صينية الاستقبال. دي المراحل اللي بتصنع منها، او المراحل اللي بتكون منها خط السحب او خط انتاج المواسير البلاستيك. بعد كده التجهيزات الاساسيه. لو حضرتك ان شاء الله هتشتغل مصنع كامل هتحتاج مساحه كبيره جدا، حوالي 1000 متر. طب لو انت هتشتغل بخط السحب بس، خط السحب ده هيبقى هتحتاج مساحة 500 متر. بعد كده الكهرباء المستخدمة 380 فولت. بعد كده التراخيص، والتراخيص ديت حاجة أساسية زي السجل الصناعي والبطاقة الضريبية والتأمينات. التراخيص ده حاجة مهمة في أي مشروع. بعد كده تعمل دراسة جدوى تفصيلية للمشروع قبل ما تبدأ تشتغل نهائي. وزي ما قلت لك أنا هدية مني ليك، هديك دراسة جدوى مبدئية للمشروع، وكمان الخطوات أو الماكينات اللي أنا شرحتها من شويه ديت هتلاقيها برضو في ملف تاني. هقول لك الملف هتلاقيه فين، هتلاقيه في ملف تاني شرح جميع انواع الماكينات واسعار الماكينات. بعد كده المواد الخام، والمواد الخام اللي هي الخامه الاساسيه خامه البولي بروبلين، وسعر الطن فيه بيبقى حوالي 38,000 جنيه حسب سعر السوق. تمام. بعد كده خام البولي بروبلين بيبقى فيه منه انواع، وكل نوع بيبقى له شغل معين، يعني كل نوع من المواسير بيبقى له شغل معين. اول حاجة اللي هو خام البولي بروبلين البوليمر العشوائي. تاني حاجة البولي بروبلين البوليمر المتجانس، وده بيستخدم للمواسير الداخلية في الحوائط. بعد كده البولي إيثيلين. بعد كده البولي فينيل كوليريد، ده للمواسير الخارجية اللي بتبقى في الخارج ما بتبقاش داخل الحوائط. تمام. دي المواد الخام المطلوبة عشان تبدأ تشتغل، والمواد الخام دي متوفرة في أي مكان. تمام. بعد كده أماكن بيع الماكينات وأسعار خط ماكينة السحب. أماكن بيع الماكينات، أول حاجة تقدر تشتري الخط ده كامل منين؟ من شركة الجبر للصناعة والأعمال. وشركة الجبر هتبعت معاك فنيين يبدأ يركبوا لك الخط ويدربوك على الخط، ولو في أي مشكلة لا قدر الله حصلت بعد كده في الصيانة بيبعتوا من عندهم فنيين يصلحوا لك الخط. تمام. سعر الخط كام؟ سعر الخط 50,000 دولار. سعر خط السحب 50,000 دولار. طب لو انا عايز اجهز مصنع كامل بماكينة الحقن بخط السحب بالاستنباط المطلوبة هحتاج كام؟ هتحتاج 300,000 دولار. قال لي 300,000 دولار، السعر كان كبير، فانا قلت ابدأ بخط صغير 50,000 دولار عشان ابدأ اشتغل. العملية مشيت معايا، ابدأ اطور
تمام، واجيب مصنع كامل. تمام. طبعا اماكن بيع الماكينات اللي هي شركه الجبر، هسيب لك انا العناوين الخاصه بالشركه ان شاء الله. طبعا الشركه ليها فروع كتير في محافظه في جمهوريه مصر العربيه، هسيب لك الفروع هسيب لك جميع الفروع، وكمان ارقام التليفونات الخاصه بالشركه هتلاقيها في لينك المدونه اسفل الفيديو، وكمان الملفين اللي هو ملف دراسه الجدوى وملف تفاصيل الماكينات هتلاقيه برضه في لينك المدونه. هتنزل كده على لينك المدونه هتلاقيه في اول تعليق برضه، هتدخل هتلاقي الملفين وهتلاقي ارقام شركة الجبر. بعد كده العمالة المطلوبة عشان ابدأ اشتغل في المشروع ده، اول حاجة تحتاج 4 عمال عشان يبدأوا يشغلوا الخط السحب. بعد كده هتحتاج مهندس جودة لفحص المنتج اول باول، المنتج اللي انت هتبدأ تصنعه عشان ربنا يكرمك ان شاء الله وتاخد شهادة الايزو. بعد كده هتحتاج موزعين لتوزيع المنتج الخاص بيك. طيب اقدر اسوق المنتج بتاعي فين؟ اول حاجة تقدر تسوق على محلات تجار الادوات الصحية، ما شاء الله عددهم كبير جدا في كل مكان. تاني حاجة تقدر تسوق على شركات التشطيب وشركات المقاولات. تالت حاجة انا بنصح بيها وعامل مهم جدا ان حضرتك بتعمل عروض وهدايا على المنتجات بتاعتك. المواسير اللي هيشتري منها كميات معينة يبدأ ياخد هدايا، والهدايا دي مين اللي بياخدها؟ السباكين. فعشان كده لما السباك لما بيروح عند واحد يقول له هات مواسير من نوع كذا، فهو ده بيبقى افضل طريقة للتسويق بتاعك وانتشار المنتج بتاعك، ان حضرتك بتعمل عروض وهدايا عشان المنتج بتاعك ينتشر، وعشان ان شاء الله تاخد شهادة الايزو. ان شاء الله شهادة الايزو مهمة جدا. في الاول والاخر انا بقول فكرة مشروع، والله الفكرة عجبتك كان بها وتبدأ تاخدها وتعمل دراسة جدوى تفصيلية عن المشروع. الفكرة ما عجبتكش ان شاء الله الفيديوهات اللي جاية هتلاقي فيها افكار تعجبك. اسأل وابحث قبل ما تشتغل، اسأل التجار، اسأل اصحاب المصانع، ابحث على جوجل، ابحث على اليوتيوب، اسأل اصحاب شركات. لقيت المشروع كويس وهتعرف تسوق فيه، اهم حاجة ابدأ واشتغل وتوكل على الله. ده كان فيديو النهاردة ومشروع النهاردة على قناة رضا حاتم. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.